السلام عليكم خوتي، معكم ميدو توسكان. جاتنا اليوم هاد الميغان 2006 فيها problème، كانت ما تنوضش، démarreur ما يضربش، démarreur تاعها نحاوه بدلوه بقى نفس المشكل. l'essentiel خاوتي، درنا لها سكانر تاعنا، تبعنا la panne، فيريفينا الكارطة، تبعناها، لقينا problème في ال verrou اللي هو راهو هنايا، verrou colonne. هاوليك ال verrou، هذا هو. لقينا problème في ال verrou colonne، ريقلينا ال verrou تاعنا كيما كان الحال. دوكا الطوموبيل راهي ما شاء الله، دير contact، تضرب، تنوض، au cardioteur ما شاء الله. ميغان 2006 NF-DCI. خاوتنا مرحبا بكم، وليد اوتوسكان، Alger، باش جراح، والسلام عليكم.